إذا نبدأ على بركة الله. السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي طلبة فوكس هاوس سكول. بداية نهنئ كل من تحصل على شهادة البكالوريا لدورة 2021 ونتمنى تواصلوا مشواركم الدراسي بنجاح. الله يفتح اليوم راح نستضيف الأستاذة طب آية، راح تعرفكم على نفسها وتعرفكم على أهم التخصصات الجامعية اللي ممكن يديرها طالب في الشعب العلمية. أستاذة آية مرحبا. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كل سافا. مبروك عليكم كل الباك والحمد لله اللي ديتوه. لا بليبار تاعكم هنايا كاين يكون كان خايف قبل والحمد لله اللي كل ديتو فرحتوا والديكم ايتو. ويلكم تو الجامعة. يعني لا بليبار تاع الناس دوكا يديو الباك عبال لي بارتي تاع يفرحوا والديه ماتو. مي كيما نقولوا ديما الباك دايرين الناس كل محطة به يديماريو في لافاك ان شاء الله. هو نورمالمون جماعه نبداو بركه وكاو من بعد لحقوا عباد اخرين. دو توت فازون هي راح تبقى لا فيديو انريجستري ومن بعد يحطها غير في لاشين. بون دوكا نبداو. يعني لا بليبار دي بيرسون قبل ما يعقبوا الباك يحطوا ديسيزيون لكن داو الباك افيك مونسيون يروحوا ديريكتومون يديروا دي سبيسياليتي في السيكل ميديكال. بيان سور مادامنا هنا كلنا دي سيونتيفيك عندهم ميديسين وشيروجي دونتير وفارماسي، هذيك باينه قرايتهم كيفاه. كاين الباراميديكال راح يديرها غير اون اوتر سيونس. بور اوجوردي ان شاء الله رايحين نحكيو على 5 سبيسياليتي سيونتيفيك، يعني شغل حكا غير على لي سيونتيفيك وما كلام وما تكنيك سا. بون رايحين نبداو بلا بيولوجي وعندنا لا سام سيونس دو لا ماتيير علوم الماده ومات انفورماتيك رياضيات واعلام آلي، وعندنا تاني جيولوجي، وعندنا لاستي سيونس تكنولوجي علوم وتكنولوجيا. بون هادوما لي سبيسياليتي عامه بيان سور على الاكسبسيون دي دو ديرني زاني على حساب الكوفيد كانوا قبل يمدوهم من 10 وطلع بصح على حساب الجامعه. يعني كاين جامعات مثلا ديما ندي لكم بيولوجي كيما شغل مثال. بون انا قبل هذا كله نسيت باه نقدم روحي. ايه نجاح اتيديونت ماستر دو شيمي ابليكي، هذه تخصص بعد لا بيولوجي. كاين جامعات تلقى معدل القبول تاعها سا ديبون 10 كيما نفس التخصص تلقى في جامعه اخرى ب 10 ما يقبلوكش، 11 ما يقبلوكش، كون ما تكونش عندك 12 فاصل ما يقبلوش. باغ اكزومبل عندنا لا بيولوجي في قالمة مثلا هما يكسبتيو ب10. باغ كونطخ احنا في عنابة كون ما تكونش عندك 11 ما يقبلوكش، في الطارف ما يقبلوش غير ب12. بون بلا ما نطول نبداو دركا كما قلت لكم بلا بيولوجي. علم الاحياء هذه عندنا في الجزائر كانت قبل يقراوها علوم بيولوجيه على حساب سيستم كلاسيك، بس دركا بالسيستم ال ام دي ليسونس ماستر ودكتوراه تبدلت، ولاو في البروميير اني يقراوها سيونس دو لا ناتور اي دو لا في، يقراوها علوم الطبيعه والحياه. وعندكم كي تنجحوا تطلعوا دوزيام اني ديروا سبيسياليتي جديده عندكم فيها قدام سبيسياليتي فسيونس بيولوجيك علوم بيولوجيه، فيها سيونس ايكولوجيك علوم البيئه، فيها سيونس اليمونتير علوم التغذيه، فيها سيونس هيدرولوجيك علوم المياه، وفيها سيونس اغرو اليمونتير ولا اغرو شغل علوم فلاحيه حاجه كيما هكا. وكاين سبيسياليتي اخرى بيوتكنولوجي، بصح سبيسياليتي هذه ما نلقاوهاش شغل في تو لي يونيفرسيتي باسكو ناقصه شويه. من بعد في ليسونس نزيدو نديرو سبيسياليتي واحده اخرى. باغ اكزومبل الناس اللي رايحه تدي علوم بيولوجيه بيان سور كي تنجحوا من البروميير اني دوزيام اني حيقسموكم الناس الاولى اللي مكلاسيه باغ اكزومبل يهزوا 40% الاولى يديوها سيونس بيولوجيك، ومن بعد يديو ايكولوجي، ومن بعد الناس كلها يحطوها سا ديبون في الاليمونتير علوم تغذيه ولا علوم فلاحيه ولا علوم المياه. نفرضوا مثلا انا الناس كلها باغ اكزومبل ديما نتمناهم ديما يديو معادلات طالعه. باغ اكزومبل درتو علوم تجريبيه بلوتو علوم بيولوجيه،
من بعد عندكم قداه من سبيسياليتي، يعني ما كانش بنادم اللي سمع بكلمة بيولوجي ما يقولكش أو رايح يخدم في لابو داناليز ميديكال، ولا رايح يخدم بروف تاع سيونس، ولا رايح يخدم في لابوليس سيونتيفيك، ولا رايح يخدم في البور، ولا في وزين تاع دواء. شغل هذوما كل افاق تاعها يقدر عبد بيولوجيست يخدم بهم ورا ما يكمل الماستر تاعو. قلت لكم مورا سيونس بيولوجيك تقدروا تخيروا بيوشيمي، كيمياء حيويه، تقدروا تخيروا علم ميكروبيولوجيا، تقدروا تخيروا علم السموم، عندكم بيولوجيا الحيوان، بيولوجيا النبات. شغل كاين دي سبيسياليتي ياسر، كاين علم الوراثه، علم المناعه، شغل كاين تاني فيزيولوجيا الحيوان، شغل كاين حوايج ياسر. وهذوما شغل يعني اللي باينين، شغل كاينين في اغلب الجامعات الجزائريه. هذيك نحكي لكم عليهم اكثر، وشغل بوكو بليس تلقاو بهم الخدمه. و باغ اكزومبل عبد دار بيولوجي، يعني جو كونساي تخيروا بيوشيمي ولا ميكروبيو، باسكو ديما ليهم الاولويه في الخدمه. باغ اكزومبل تروح عبد يخدم في لابو، يحوسوك على سبيسياليتي. اذا كنت تخدم بيوشيمي وقريتي بيوشيمي ولا ميكروبيو، عندك لا بريوريتي على عبد قاري توكسيكو، ولا عبد قاري علم حيوان، ولا علم نبات، ولا علم بيئه. باسكو في البيوشيمي ميكروبيو راح تقرا على لي زاناليز كيفاه يتخدموا على جسم الانسان، حوايج ياسر حوايج ياسر ياسر ياسر. هذوما لكن الناس اللي راح شغل دير بيولوجي ولا دوك. من بعد نخلي لكم انستغرام تاع لا باج تاع البيو عند غانو، دوك هو يحط لكم في الجروب. ابخي ليسونس ديروا اون اوتر سبيسياليتي اللي هي حتكملوا بها الاخر تاع الماستر تاعكم. سا ديبون، كل سبيسياليتي راح تتفرع تزيد دو سبيسياليتي اخرين، وهذه كيف تبقى على حساب المعدلات تاعكم انتم. دركا نمد لكم جينيراليتي على موديل واش تقراو. في البروميير اني نحكي لكم نركز لكم على البروميير اني رايحين تقراو تلموا كلش، بصح واش هو لا بيولوجي تركز على العلوم، يعني عبد ضعيف في العلوم راح تجي صعيبه، ماشي حنقول لكم مستحيل، بس راح تجي صعيبه انه يعاود يريكوبيري واش داف في التيرمينال باه يعاود يديروا تراديكسيون ان فرونسي. باسكو في البروميير اني في السمستر الاول راح تهزوا لا باز اللي قريتوها في التيرمينال كامله ديروا لها تراديكسيون ان فرونسي، شغل تعاودوا لا باز اللي ديتوها بالعربيه ديروها ان فرونسي باه تبداو الباركور تاعكم يونيفرسيتير. راح تقراو كيمياء، راح تقراو فيزياء، بلوتو راح تكون فيزياء الاشعه ماشي كيما الفيزياء اللي قريتوها خلا في الليسي. كيمياء تقراو كيمياء المحاليل وكيمياء حراريه، ماشي كيما شغل شويه بك تديو شويه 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 من واش قريتو قبل في الليسي. هذيك تاع البي كا ونقطه التكافؤ والثنائيات اوكسراد، هذوك شغل راح تكون كعبه حلوه، باسكو راح تقراو حوايج سامبل. وثاني تقراو مواد شغل نقولوا لها مواد المكمله، مثلا الجيولوجي تقراو جيولوجيا شغل المعامل تاعها واحد، باسكو حتقراوها بسيطه ماشي كيما يقراوها تاع سبيسياليتي تاعهم، ومش كم حتتعمقوا فيها ياسر. دونك حيكون المعامل تاعها واحد. حتقراو فرونسي سيونتيفيك، شغل فرونسي تقراو فيها غير لي تيرم سيونتيفيك برك، يعني حتدخل لي سيونس تدخل الكور تهز لي تيرم سيونتيفيك هذا واش معناه وهذا واش معناه، il faut les prendre par cœur باسكو هما اللي راح تبنيو عليهم 5 تاعكم تاع لافاك كامله. تاني تقراو مات، بصح ماشي كيما مات هذيك تاع الاشتقاق وتكامل ودوال الاسيه ولوغاريتم والان نو نو نو. تقراو مات سامبل، شغل دوال كثير حدود خفيفه، شويه نهايات شويه متتاليات وسلام بالعافيه. اصلا حيكون معامل تاعها واحد ولا زوز ماكس، المعاملات على حساب الجامعه. دوكا عندكم مواد اساسيه، المواد الاساسيه ديما راح تكون مرتكزه في البيولوجي على العلوم والكيمياء، بصح فيزياء رياضيات والمواد المكمله الاخرى هذيك راح تكون حتجي. قلت لكم المواد المكمله هذيك شغل حتجي تكمل. باغ اكزومبل ماشي حنقول لكم ماشي حتخلي عبد ينجح، باغ كونطخ حتطلع على موين، ولا عبد مثلا عنده 9.50 ولا كيكون مطلع هو دوك المواد معاملات تاعهم واحد حتوصلوا لل10 كيما شغل الحمد لله كيما كنتوا في الليسي. مثلا عبد جايب 59 69
ويخدم باليش أنايا فلسفة ولا إسلامية واجتماعيات، أوب تطلع له لا موين بسبتهم هو. بون حكينا دركا واش تقراو فيها اون جينيرال، شويه على لي موديول، شويه واش تقراو لي سبيسياليتي، الوقت. دركا نرجعوا للحكايه الصعيبه وماهيش صعيبه. دوكا كنت تروحوا تسقسيو ناس رايحين يقولوا لكم لا بيولوجي صعيبه، تسقسيو ناس اخرين حيقولوا لكم لا بيولوجي سهل، وتسقسيو واحد اخرين حيقول لك لا بيولوجي تافهه وما عندك ما دير بها. باغ كونطخ نعرف بليزيور بيرسون ما كانش بروف قرا علوم، بيان سور على الاكسبسيون تاع الناس اللي داروا مدارس عليا، اغلبها قبل ما كانش كاينه مدارس عليا الناس كل تنجح منها. اغلب الاساتذه العلوم كلهم قراوا بيولوجي، كلهم تخرجوا من كليه العلوم قسم البيولوجيا، وكلهم داو ديبلوم تاعهم، وكلهم دوكا بلي بوست تاعهم. يعني في بلادنا الخدمه على ربي ورزق على ربي، دونك ما ديروش شغل الحساب تاع انه هذه سبيسياليتي فيها خدمه وهذيك سبيسياليتي نو، باسكو بلادنا كله نعرفوها في الاخر، باب الميدسان دركا ولا الخدمه بسيدي وسيدك. دونك شكون حنقول يا ربي، اي سبيسياليتي ماشي صعيبه، سبيسياليتي تحتاج عبد ياسيستي اجور يقرا يحط على راسه، يعني تقرا تلقى، ما تقراش ما تلقاش from the end. هذوما جمله تاع دي كونساي خلي نخليهم لكم في لا فان سيونس. دركا on va passer le SM sciences de la matière. sciences de la matière ترتكز على جوج حوايج، عندنا لا فيزيك والشيمي. في البروميير اني رايحين تقراو فيها شغل على حوايج جينيرال في الفيزياء والكيمياء وشويه رياضيات وكيف كيف مواد مكمله، ما تقراوش فيها اي حاجه عندها علاقه بالعلوم، ما تقراوش فيها. يعني الناس اللي راح بنقطه ملاحه في العلوم وتحب العلوم دونك جو كونساي ديروا بيولوجي خير من اسام. الناس اللي تفهم كيمياء وشويه برك فيزياء تروحوا تخيروا اسام. دوك نقول لكم على شويه فيزياء باسكو اون دوزيام اني رايحين نديروا سبيسياليتي وتخيروا انتخ كيمياء وفيزياء. على كان درتوا فيزياء تروحوا تتجهوا تخرجوا من قسم علوم الماده تروحوا لقسم الفيزياء، ديبارتمون واحد اخر. أه تروحوا تقراو تما تركزوا قرايتكم كلها على الفيزيك. بون انا ما عنديش غروند ايدي على الفيزيك باسكو نكذبش عليكم صعيبه. صعيبه قرايتها في لا شارج تاع عبد لازم ياسيستي اجور، عبد لازم يكون مخه فارغ، مش تاع عبد شغل ناوي يخدم ولا حبي يخرج عوامه بدي نوت بيان، مش لازم يدير فيزيك. انا ما ننصحكمش بها. باغ كونطخ الكيمياء ما هي جايه صعيبه، جايه ان بو معقده، بصح تقدروا تقراوها كي عبد يحط على راسو يقرا اجور ياسيستي يتبع بيان مع لي بروف ويخرج عامو نورمال بصح. ورا دوزيام اني كي تنجحوا في لاسام تطلعوا ليسونس. في ليسونس كيف كيف باغ اكزومبل خيرتوا شيمي اون دوزيام اني، في ليسونس عندكم قدام سبيسياليتي كيف كيف تخيروا شيمي اورغانيك، كيمياء عضويه ولا كيمياء المياه ولا كيمياء الطبيعه، كيمياء المعادن، كيمياء الادويه، شيمي شيمي دي ميديكامون سي سا. ولا تقراو فارماكولوجي. شغل الكيمياء رايحين تقراو ماشي حاجه كيمياء كما قريتوها في البيولوجي تاع حاجه كيميائيه عندها علاقه بجسم الانسان. باغ حتقراو كيمياء في لي زوزين، في المصانع، في الدواوات، في بوكو بلوس رايحه للكوتي الصناعي الاقتصادي، ما تروحش لحاجه ميديكال. وراها السبيسياليتي اللي راح تخيروها في ليسونس اللي تكملوا بها ماستر 1 ماستر 2 حتى تكملوا الباركور تاعكم كامل. دونك ما فيهاش دي سبيسياليتي. وش هما الحوايج اللي زايده فيهم شيمي على لا بيولوجي، انكم تقدروا ديروا دي ستاج في بلايص ماهمش ميديكال، شغل بعاد على السيكل ميديكال، وتقدروا تنوعوا شويه شغل في لا شيمي تاعهم تروحوا ديروا في حاجه ميديكال بس غير في لابو داناليز ميديكال. بس مالغري راح تكون لا بريوريتي لواحد بيولوجيست، بس تقدروا تخدموا بهم في لابو داناليز ميديكال.
MI مات انفورماتيك. رياضيات واعلام آلي، يعني بنادم ما يحبش الرياضيات ما يروح لهاش، بنادم ما يفهمش بيان رياضيات ما يروح لهاش، باسكو في البروميير اني رايحين تعاودوا نفس قرايه التيرمينال وبزياده كلش اون فرونسي. ما تخلعكمش كلمه اون فرونسي باسكو راكم توالفوا تبان لكم في الاول صعيبه وجو سي با انايا ودي تيرم جدد وقرايه كلها اون فرونسي، بصح نورمال كلنا عادين على هالمرحله هذيك ورايحين توالفوا شغل. تبداو بلي كور بلي تي دي توالفوا شغل على تيرم سي بون الكلمه دي اني قريتها هدرها البروف سي بون نشفع عليها الحاجه دي تعني هكا وهذه تعني هكا. تقراو تاني الانفورماتيك الاعلام الالي، هو صح بيان ويبان شغل دومين مليح، بصح في الجزائر مش كم حتقراو شغل فري اعلام الي كما اللي يقراوه في لي زوطخ بيي. خلاص تقراو حاجه ديجا لي بيي ديفلوبي قراوها هما في 2000. مانيش قاعده نطيح في السيستم ولا هو قرايتها محلوه تاع الانفورماتيك، بصح شغل جايه بيزارين يكون عبد يقرا انفورماتيك هنا ويحب نهار اخر يروح يقرا ايا مش حيلقى روحو شغل حيلقى روحو ديما الناس ماشي فايتاتو بدرجه ولا بزوج ديما ب10 درجات. سوف كو لكان يقرا هنا انفورماتيك على جال ديبلوم ويقرا في بلاصه اخرى في بريفي ولا يقرا يدير دي فورماسيون من في كورسيرا ولا في يودمي خان اكاديمي هز شغل دي كور نتاع لي زوتر يونيفرسيتي ويقرا يطور من روحو تما وين حيلقى روحو في الانفورماتيك. مات انفورماتيك تقرا بروميير اني ترون كومان جامع مشترك كيما كل سبيسياليتي يتنجحوا تطلعوا دوزيام اني على حساب لا موين كيف لكن عندكم لا موين تاع المات وما تبعها ومشتقاتها تقراو الجبر وحده والهندسه وحدها راكم تروحوا تقراو في قسم الرياضيات يعني تخيروا سبيسياليتي تاع الرياضيات. راح تبعدوا الطريقه هذيك على اي حاجه عندها علاقه بالانفورماتيك دونك تقراو هذاك كل حتوليو تقراو المات بيور. انا ما عنديش عليها فكره ياسر باسكو ما نحبش ياسر المات ما عنديش بها علاقه كبيره بصح وشي هو عندي دي زامي تاعي يقراو في ديبارتمون تاع المات هذيك عندي عليها لمحه خفيفه. في دوزيام بلوتو نجحتو دوزيام اني مات تطلعوا ليسونس تخيروا سبيسياليتي عندكم دو سبيسياليتي مات ابليكي وعندكم ستاتستيك. هذوما يعني اغلب لي سبيسياليتي اللي يكونوا كاينين في اغلب الجامعات الجزائريه في الشرق كامل كاين غير لي دو سبيسياليتي هذوما سواء في الغرب ولا شغل في الوسط ولا في الجنوب ولا اوكين ايدي لكن كاين دي زوطر سبيسياليتي ولا لا. مات ابليكي بون هي كاينه حاجه اونتر لي زيتوديون ديما يقولوا مات ابليكي هي الكفر باسكو فريمون صعيبه باسكو تقراو المات بور و لي ستاتستيك جايه ان بو بلو فاسيل على المات ابليكي بلو سامبل وشويه براتيك باسكو شغل تقراو بلي ستاتستيك ولي لوجيسيال اي تو دونك حتكون شويه سهله. دايوغ في الكلاسمون من دوزيام اني لي ليسونس يكلاسيو باغ اكزومبل الاول الثاني من الاول للثاني للاخر يقسموهم اون دو يهزوا بورسونتاج تاع 40% الاولين باغ اكزومبل برومو فيها 100 étudiants يهزوا لي بروميي 40 étudiants يبعثوهم مات ابليكي ولي زوطخ 60 يبعثوهم ستاتستيك. هذا تاع 40 60 هذا اغلب لي زونيفرسيتي يمشيو به كيما هكا في لي سبيسياليتي. دوكا نروحوا للانفورماتيك. الانفورماتيك عندنا في عنابه ما فيهاش دي سبيسياليتي ياسر بصح شغل اللي يقراوها اون دوزيام اني انفورماتيك يكملوا لا ميم سبيسياليتي حتى الماستر سي بون هز انفورماتيك وصاي. الانفورماتيك تقراو لي لوجيسيال بون تتعلموا بوكو دو شوز كيف تخدموا بون تنفونتي وديفلوبي ودي لوجيسيال جدد. ما عنديش على فكره كبيره بصح عبد يعني ناقص شويه في الانفورماتيك ولا ما ننصحوش بها ياسر باسكو حتوصلوا لسيغتان مومون حتولوا تعياو مورالمون وحتروح لكم النفحه تاع القرايه وحتطيروا قرايتكم كومبليتمون وقولوا سي بون درنا على النهار اللي خيرنا فيه وتبداو تشكيو وحتى ديموراليزي ويروح لكم كلش. دركا نروحوا لجيولوجي. جيولوجي اغلب الناس يحتقرها ونهائيا ما فيهاش خدمه واحد حابس مخه في هبطه يروح يدير جيولوجي واحد ما لقاوش يدير بون هو كان سيونتيفيك وفي لي سبيسياليتي سيونتيفيك كل خرجت له غير جيولوجي يقول لك نروح نديرها هي خير ما نروح ندير سبيسياليتي اللي ديرها.
الجيولوجي صح ما فيهاش خدمة بصح وقتاه كي عبد ما يعرفش يخير سبيسياليتي تاعو. هي سبيسياليتي الوحيدة الملاحة في الجيولوجي يقولوا لها لا جيوفيزيك. هذه تقراو فيها شغل على الأرض وتدخلوا فيها الفيزيك، شغل حكايات الفيزياء الأشعة وشغل هذوك الحسابات تاع الأرض، شغل تقراو تلموا شوية من الاركيتكتور، شوية من الفيزيك، شوية من لا جيولوجي، وشوية من الانفورماتيك، شوية من المات، تخرجوا بلي موديول اللي تقراوهم في الجيوفيزيك الكل. الجيوفيزيك هذه تقدروا تروحوا بون انا نسيبورتها للدراري اكثر من البنات باسكو شغل الدراري يقدروا يسيبورتيو انهم يروحوا للصحراء اكثر باسكو هذه سبيسياليتي مطلوبه في الصحراء، مطلوبه ياسر. والناس اللي تقدر ديبلاسي تروح للصحراء يعني حد غارونتيو بها خدمه ما شاء الله. يعني كي واحد تروح له خدمه بديبلوم ديالو تاع جيوفيزيك او يطير. دركا الا كان عبد خير جيولوجي في الاول، دوكا نعطيك واش تقراو فيها في الاول. اون بروميير اني تقراو ترون كومان كيما السبيسياليتي كل تقراو فيها جيولوجي جينيرال، شغل تقراو على من قبل تكون الارض وش هما الاحتمالات اللي كانوا كاينين كل وش هما نظريات وشغل اصل الارض، اصل الكون، من جا الكون، كيفاه تكون، عمر الارض، عمر الطبقات الارضيه. وسي من بعد تدخلوا في بدايات الانسان كيفاه خلق. بون عبالي دي ان بو بيزار كيفاه تقراو كيما هكا وهي جيولوجي، مي هادي باه تعرفوا طبقات الارض وكيفاه هذيك تكونت وهذيك كيفاه جات. في الاخر تزيدوا تعديو على العصور اللي عادت بهم الارض حتى تلحقوا اليوم. تقراو مات، تقراو فيزيك جينيرال، تقراو بيولوجي جينيرال، شغل تقراو واش قريتو في التعبير الموريتي كل تعاودوه بصح اون فرونسي، شغل ديروا له تراديكسيون برك باه تهزوا لمحه عامه على لا بيولوجي. وراها بيان سور معاهم مواد مكمله هذوك تاع منهجيه، كيفاه تكتبوا ميموار، كيفاه ديروا بحث علمي، كيفاه باغ اكزومبل كيفاه تولي عندك منهجيه في البحث، كيفاه تقراو المقالات العلميه، كيفاه تقراو كتب، كيفاه ماشي بيان سور كيفاه تقرا كتاب يعني فوالا تهز كتاب تقرا صفحه الاولى الثانيه الثالثه، نو يعلموكم كيفاه تقراو كتاب، كيفاه ديشيفري الاسامي تاعو، كيفاه المنهجيه تاع انك تقرا كتاب وتستخرج منه المعلومه اللي تحتاجها بلا ما تزيد تتعب وتكسر راسك تقرا الكتاب كامل. ورا ما تكملوا في اون دوزيام اني تخيروا لي سبيسياليتي اللي رايحين تكملوا بهم الماستر. كي تطلعوا ليسونس تخيروا سبيسياليتي، بلوتو كملتوا ليسونس هي اللي تخيروا سبيسياليتي فينال. بون عشان واش حكيت لكم شويه على سبيسياليتي. لي موين داكسبت يعني الناس كل عندها الحق يدخلوا يقراو جيولوجي مع العام هذا، مع معدل الموزون هنبدلوا الحكايه. دونك يعني بون حتى ويبدلوا يعني حتى وطيح لا موين يعني راح تصوح باش الناس كل حيبعتوهم ميم بتسعة 60 9 50 يبعتوهم جيولوجي نورمال باسكو علاه شغل معدلات القبول في جامعة أغلب الجامعات حتكون هابطة باسكو مكاينش اللي راح يخير بيولوجي ياسر، أغلب الناس تحتقرها. بصح وشي هو كي يعود عبد حط على راسو يقرا جيولوجي ويماجوري يكمل ماستر هو ماجور دو برومو. يعني في أغلب الجامعات اللي فيهم جيولوجي أم يحلوا دي بوست تاع دكتوراه أكثر من لي سبيسياليتي الأخرين. نعطيكم إكزامبل في لا بيولوجي كيما حنا عندنا في البيوشيمي كل عامين كاين كونكور مرة تاع بيوشيمي يحلوا 3 بوست. العام هذا عندنا باغ اكزومبل عقبوا 300 عبد نجحوا غير 3 برك. باغ كونطخ في الجيولوجي ماكسيموم يعقبوا 100 هذا لا طارت وحلوا 5 بوست، شغل يعني راح تزيد البورسونتاج تاع عبد يكمل. راح يزيد البورسونتاج تاع عبد يكمل الدكتوراه. دركا عبد يكمل دكتوراه سي بون حتكون خدمتكم سور تيران، تخرجوا برا ديكوفريو البلاصه هذه كيفاه وديروا شغل دراسات تكتونيه على الارض، مش حاجه كبيره شغل ما تحتاج
عبد دي دكتوراه تاعو بلو سامبل، هذا الدبلوم تاعو يروح يدفعوا عندهم في الريكتوراه سي بون. كي يكون كاين بوست يروح يقري في لونيفرسيتي. بون كوم الناس كلها تحوس على خدمه والناس كلها تحوس على الدراهم. نعطيكم ايدي تاع انه بروف اول ما يدخل يقري في لونيفرسيتي بيان سور كون تيتولير ما يكونش هكاك بكونطرا برك، يسلك 5 ملايين ونص هذه مبدئيا. وافيك لي ريشيرش كل من يدير دي ريشيرش ويدير دي زارتيكل حتى تبدا تزيد حتى توصل. كاين دي بروف يسلكوا حتى 30 مليون باغ موا. شغل هذه حبيت نمدها لكم هكا نحفزكم برك باسكو عبالي لا بليبار دي بون تو لي بيرسون يحسوا على الدراهم. دركا نعديو سبيسياليتي تاع لاستي سيونس تكنولوجي. سيونس تكنولوجي ما عندهاش علاقه خلا بسيونس، تركز على المات فيزيك شيمي. هذه واش تقراو في البروميير اني بيان سور ناس شغل المواد مكمله. تقراو مات واش قريتو في التيرمينال وتزيدوا شويه، شيمي واش قريتو في التيرمينال وتزيدوا شويه، تقراو فيزيك واش قريتو في التيرمينال شويه برك ماشي كامله وتزيدوا جبده. اغلبيه الناس اللي يديروا اس تي يقول لكم اللي داو الباك ب 10 11 12 والناس اللي تخرج اس تي الناس كل يخرجوا يقول لك فيها تعب ويقول لك فيها تمرميد ويقول لك صعيبه. بون هي ماشي صعيبه غير على اللي ما يقراش وما يحطش راسه وعبد ما يحبش المات والفيزيك. كعبالي اغلبيه الناس ما يحبوش المات والفيزيك، قليل اللي ما يحبش الشيمياء. دركا يعني تقراو بروميير اني ان دوزيام اني تخيلوا سبيسياليتي تاعكم الاولى عندكم جيني بروسيدي. هذه تروح شويه باك للسيكل ميديكال باسكو وعلا تقدروا تخدموا في لي لابو داناليز ميديكال، تقدروا تخدموا في لي لابو تاع الشيمي شغل حوايج ياسر كيما هكا. باسكو لكن شفاو في اون بروميير اني في الليسي قريتو هندسه الطرائق في الماده تاع التكنولوجيا. واش قريتو في هندسه الطرائق؟ تتوسعوا في خلاه كامله كتخصص. شغل عندنا حنا واش نقولوا اونتر اتيديون نقولوا ديما الجيني بروسيدي تقراو اي حاجه عندها علاقه بالماء بالسوائل اون جينيرال. شغل تقدروا تخدموا في محطه تصفيه الماء، تحليه الماء، ديكاسيات، لي زوزين تاع الدواء كيما صيدال. هنا عندنا في عنبه اسميدال. تاني عندكم سبيسياليتي اخرى لي جيني. بون عندكم هندسه مدنيه جيني سيفيل، عندكم تاني هندسه تاع الكتروتكنيك الكتروميكانيك. بون الكتروميكانيك ديبارتمون تاع هنا اللي في عنبه ما فيهاش خلا بنات. الكتروميكانيك دراري برك. دايوغ دخلت لها مره لقيت غير 3 سكرتير بقاها كلها رجال. الكتروتكنيك يقراوها بنات ودراري. شغل ماشي نقول لكم يقراوها بنات ودراري حكر على الدراري برك نوب. شغل تاع باسكو عم بعد في الدومين تاع الخدمه ما الكتروميكانيك ما ماهيش طفله حتروح تخدم ميكانيك. شغل بعيده على الدومين تاع انه تروح تخدم فيه طفله. الكتروتكنيك تقراو على لي تكنيك شتو هادوك. بون نسيت حتى كيف يقولوا لهم يا ربي. بون هي اون جينيرال شتي بنادم يكمل ماستر في الالكترotechnique ويكون بيان قرا بيان ماشي تاع نقول لكم هذاك تاع يجي اسيستي تي دي ويروح يجي نهار ليكزامان يحب ينقل يتريشي ويروح يروح شغل ما عبالوش بالدنيا ليسونسيال يخرج عام وكريدي ولا راتراباج ما يهموش. نحكي على بنادم قرا قد ماشي حتى مجاب موين هاي بصح قرا قد في لا فاندكو الحمد لله قادر يديفلوبي ان ديمو نورمال عادي جدا. يقدر يخدم اي حاجه باسكو شتو هذوك لي بتيت تروك لي كيتكسروا ان ديمو بكري ولا حاجه باليش انايا لونيتي تاع الميكرو كيتكسروها من الداخل تحلوها هذيك كل تلقاوها. يقدر ام بنادم قرا الكتروتكنيك يقدر يخدم كيفها نورمال. واش كاين تاني دي سبيسياليتي نورمالمون هما لي سبيسياليتي اللي عندنا حنايا هنا. شغل هادي قاعده نمد لكم ديما في اكزومبلار واش كاين في عنبه باسكو هي لما اغلب لي سبيسياليتي تاع شاك برانش. دركا نرجع نمد لكم لمحه على واش كاين شغل واش تقدروا تخدموا بكل سبيسياليتي. نرجعوا بيولوجي.
تقدروا تخدموا بها في لابوغاتوار داناليز ميديكال سوا بريفي ولا تاع ايتاتيك، تاع الدولة ولا بريفي. تقدروا تخدموا في وزين تاع دواء، وزين تاع كوسميتيك اللي يخدموا مواد التجميل هذيك كلها على بعضها. لي باراميديكامون، لي برودوي بارافارماسيوتيك بلوتو، وين يخدموا مواد التنظيف، وين يخدموا الزيوت، وين يخدموا اي حاجه عندها علاقه بالماكله. في الكونترول كاليتي، لي زوزين تاع الفرماج، الحليب، ماكله، طماطم، نيمبورط حاجه عندها علاقه بالماكله يقدر ان بيولوجيست يخدم فيها. اي بوكو بليس للناس اللي تخرج لي بلوتو اللي تخير علوم تغذيه، سيونس اليمونتير. اوسي يقدروا يخدموا في لابوليس سيونتيفيك، يعني بنادم يقرا بيولوجي ينجح en دوزيام اني يروح يحط شهاده نجاح تاعو تاع دوزيام اني في الدوسي تاع لابوليس، سي بون ياكسبتيوه على صباح الخير. سورتو الناس اللي تخير سيونس بيولوجيك ولا جينيتيك. ولا كان كملتوا ليسونس راح تزيدوا تقراديو، وتما يولي فيه لا بريوريتي. باغ اكزومبل يحطوا زوج من الناس لي ديبلوم تاعهم، واحد جينيتيسيان واحد توكسيكو، واحد قاري علم سموم واحد قاري علم وراثه ولا بيوشيمي ولا ميكروبيو، ياكسبتيو هذوك ثلاثه. توكسيكو ما ياكسبتيوهش باسكو هذاك شغل رايح بوكو بلوس الكوتي ميديكال. باغ كونطخ توكسيكو رايح حاجه تاع سموم، ماهوش رايح شغل حاجه ميديكال تاع انه يعرف لي زاناليز ميديكال ولا قاري علم وراثه باين. يعني باغ اكزومبل نعطيكم انايا مثال تاع لقاو مباليش انايا جثه مطيشه، يروحوا يهزوا الهدايا نتاعو. ما يقدرش ان توكسيكو ولا مباليش انايا بيفيست قاري علم نبات يروح يدير لي زاناليز، يدير تيست على الديان ويعرف هذاك البنادم شكون. باغ كونطخ واحد جينيتيسيان يقدر يدير هالحاجه ديك. اوسي تقدروا تخدموا في البور، الناس اللي تاناليزي السلعه اللي تجي من برا. تقدروا تخدموا في الادوان، وبيان سور الحاجه اللي ما تخفى حتى عبد، والخدمه اللي يقدروا يخدموها اغلب لي سبيسياليتي بروف دو سيونس. عندك ليسونس في لا بيولوجي تقدر تخدم بروف في السي ام قاري علوم. عندك ماستر تقدر تروح بوستيلي تخدم بروف تاع ليسي بريمير نوب. بريمير تقدروا تخدموا مستخلفين وتقدروا شغل تقريو نورمال، بصح تقريو عربيه و بوكو بليس ما تصحش ديما لي بيولوجيست، غير اللي كان مونك شغل في مدرسه وتكون بعيده على شغل بعيده شويه على لا فيل تو، دونك ياكسبتيو ليسونسيال بنادم يجي يقري برك. دوك نعديو على اللسام نفس الحكايه تاع لا بيولوجي، اباروشي هو ما يقدروش يخدموا في لابوغاتوار داناليز ميديكال على اكسبسيون تاع كا يكون كاين مونك ولا كاين حاجه عندنا في بلادنا يقولوا لها المعرفه، كيكون عابد شيميست يدخل يعلمه شويه هكا شويه هكا ويدخل يخدم نورمال، يقدر يتعلم بالخف لي بارامتر. مات انفورماتيك ما فيهاش شغل خدمه ياسر. باه نحطكم في الصوره، مات انفورماتيك بنادم قرا مات يروح يقري بروف تاع مات، عنده ليسونس يقري في السيام، عنده ماستر يقري في ليسي. انفورماتيك عنده افاق يقدر يخدم بروف تاع انفورماتيك، يقدر يخدم في شركه، يقدر يخدم في يوزين، يقدر يخدم في اي حاجه نيسيسيتي الانفورماتيك، في بيرو، في محكمه، في اداره، في بلديه. ما باليش انه في مدرسه يخدم وحده، يقدر يدير ايكول وحده، يقدر يخدم فريلانسر نورمال. تاني لا جيولوجي كما قلت لكم بقي لا جيولوجي يقدر يخدم بروف تاع سيونس في السيوام وبروف تاع ليسي يعود عنده ماستر. هذه شغل الجيولوجي ام في مسابقات التعليم هادو كاين ساعات برك وين ينحيوها، ما يمدولهمش الحق انهم يقريو، بصح في اغلب الحالات يقريو نورمال ولا عندهم حق غير في التعليم الجيولوجي. وعندنا اس تي خير ربي سا ديبون والعبد سبيسياليتي اللي دارها في الماستر شغل عندهم خدمه ياسر. بون يقدروا يخدموا في لي زوزين، يقدروا يخدموا في البور، في شركات، بون في حوايج ياسر. كما عندنا هنا في الحجار مركب الحديد والصلب، اغلب الناس اللي قرات استي تروح تخدم تما مهما كانت سبيسياليتي تاعو، سواء جيني سيفيل، جيني دو بروسيدي، الكترو تكنيك، الكترو ميكانيك، اي حاجه
ما يروحوا يخدموا نورمال باسكو شغل مركب ينيسيسيتي اي حاجه عندها علاقه بلا تكنولوجي، يعني اي حاجه في الدومين تاع الستي ياكسبتيوها نورمال. حاجه تلم لي سبيسياليتي هذوما كله، اي سبيسياليتي في اليونيفرسيتي، ميم الميديسين وفارماسي ما نحكيش على الباراميديكال، نوك نحكي على حاجه في اليونيفرسيتي ماشي في معاهد. بادروا في حساب كم مليح بنادم يكمل ليسونس يكمل ماستر، لكن كان ملي ماجور وكلاسة من الاولين يقدر يدخل يبارتيسيبي في الكونكور تاع الدكتوراه، نجح دكتوراه سي بون سوتنا و il a eu son diplôme doctorat يقدر يبوستولي باه يحكم بوست يقري في اليونيفرسيتي كوم استاذ جامعي. ما نقدرش نمد لكم انا ديتاي، بصح واش هو عنده الحق انه يقري في اليونيفرسيتي. هذه نيمبورت سبيسياليتي نيمبورت عبد يكون عنده دكتوراه عنده الحق انه يخدم بروف، بصح سا ديبون لا ديسپونيبيليتي دي بوست. دونك كملنا اللي عنده كيستيون يخليها في كومنتير، دوك نساي نريبوندي لكم. سامحوني دقيقة. بيولوجي مليحة اللي يحضر لي كور. باهي جيولوجي وي بيولوجي اللي يحضر لي كور باه دوكا نمدلك ما فكرتيني باه نمد دي كيستيون بلوتو دي كونساي. الناس اللي تسمعوها ديما تحكي في لي باج ما تاسيستيش الكور وروح اسيستي تيدي بركه ونورمال حاجتي يونيفرسيتي روح ارقد في الدار حوس مع صحاباتي انا خارجين ندور وانا مقصرين برا في جنينه هنا قاعدين هكا نوب. كانش بنادم عاقل يقول لك ما تقراش. وقتها هما دايرين الكور مالا كون جات هكاك الناس كلها تمدنا البي دي اف يمدونا كلنا لي بوليكوب ويقولوا لنا روحوا باليش انايا ارقدوا في دياركم وحفظوا لي بوليكوب وروحوا نهار تيدي غير على سيستي باش تاسيستي وبركة على سيلويتي وصاي. انا اللي يقول كيما هكا في لافان كونط راح تلقاه خارج عامو برا تراباج، لا ما خرجش عامو برا تراباج يطلع كريديتير، ولا ما خرجش في الحالات هذوما في زوز يا يعاود يا ينجح سيدي وسيدك وبمعجزه ربانيه. الفو اسيستي لي كور، يعني كان عبد حاب ينجح قد قد وحاب يقرا وسورتو للناس اللي ناويه تخيل سبيسياليتي ملاحه عليكم وعليكم، يعني اسيستي نورمال كيما عقبتوا العوام اللي فاتت عقب العوام اللي مازالوا. دونك تاسيستيو لي كور تاعكم اسيي تهزوا دي نوت تبعوا مع لي بروف بون عبالي راح تصطدموا بواقع جديد بروف ما يهضر معاكم ما تهضروا معاه سي بون يدخل السلام عليكم يحط ياسيستي الكور بلوتو اكسبليكي الكور يهضر عنا تا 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 وصاي يخرج اسيي تمدوا له دي كيستيون صح وجوهكم ماشي بالعيب نو بالقدر. Monsieur, madame, s'il vous plaît, j'ai une petite question. Si vous pouvez me répondre, بليش كي تفضل السيونس عبالي كان الناس تقول لك ديما دوكا تاع زوج ثلاثه بنات اللي يروحوا ديما بعد السيونس البروف باش يشفع وجوههم، بس حروحوا طولوا عليهم هذوك في الاخر هما اللي غارونتيو البلاصه تاعهم مش حنقول لكم الكل. وكاين ناس تقول لك هذوكا باسكو بنات او هكا نوب هذوكا باسكو يهزوا اكبر عدد من لي زانفورماسيون ويغارديوها عندهم ماشي محتم ديما نروحو نسقسيو بيان سور غادي غير وكاو ما فهمتوش حاجه ولا اسايو ديما نديرو دي ريزومي تخدموا بالخريطه الذهنيه ديك تاع فوالا عندك تا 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 سي بون تزو دي ريزومي تاع الريزومي لشاك موديول و سي بون لميتو دوكا لي زانفورماسيون هذوكا تروحوا تعقبوا التي دي شتوش حتقراو في الكور حتى توصلوا للتي دي عقبوا نديكم دي زيكزارسيس دي كيستيون تحلوهم كل ويكسبليكي لكم البروف عادي جدا. قدر البروف يقريك في الكور هو اللي يدير لك تي دي وقدر لا قدر يجيب دي شارجي تي دي لي شارجي تي دي هما لي دكتورون اللي مازالوا يبريباريو في الدكتوراه تاعهم الحمد لله، والا دي بروف داو دكتوراه بصح ما كانش بوست باه يترسموا فيه دونك يجيو يقريو تي دي و تي بي باه يديو الخبره يتو. عندكم حاجه يقولوا لها تي بي يعني في اديه تي بي تقراوها كل مادامكم دي سيانتيفيك وبوكو بليس في لا بيولوجي وفي الاس ام وفي الاس تي اللي في حتخير جي بي هندسه قرائه شغل هذوما تبراتيكو فيهم. بون لا بلوز باينه اوبليغاتوار لي غون كاين دي زونيفرسيتي يفرضوا بافيت ولينات سيكوريتي سا ديبون دي 14 قوانين لكل يونيفرسيتي وكل بروف. تي بي يديروا فيه براتيك جينيرالمون ساعه ونص
بصح دوكا كوفيد نورمالمون نقصوه ولا ساعة بركا. وكاين دي تي بي كيما في لونيفرسيتي تاع قسنطينة يديروا تي بي تاعهم ما شاء الله، يديروهم حتى ل 3 حتى ل 4 اور، يعني حتى ليتوديون يخرج بالع السوجي تاع التي بي. ابار سا اش كاين لي ميكرو انتيروغاسيون. قبل كان عندنا سيستم تاع فرض واختبار، دوكا كاين حاجه يقولها ميكرو انتيروغاسيون واكزامان. ميكرو انتيروغاسيون جينيرالمون يكيستيونيوكم على واش درتو في تي دي، ويتحسب يا 50% من معدل الماده يا 40%، سا ديبون لونيفرسيتي. والاكزامان يلم كلش، يا كور تي دي وتي بي، يا كور بركه، يا كور تي دي. هي اغلبيه الاحيان تي بي ما يدخلش في الاكزامان، بصح كاين ساعات عباد يحبوا يزيدوا عليها يقول لك ندخلوا حتى تي بي. Je vous conseille les examens تحلوا les sujets تاع les années passées parce que la plupart des profs دزاير ام يعاودوا les sujets اللي داروهم العوام اللي قبل. قدر طيح في عام يعاود لك السوجي تاع العام اللي فات كيما راه عادي جدا وتخدم حتى ولا كان عبد ما قراش، طاح في زهر وذاك بنادم من زهر. واش كاين تاني الاخر يا ربي؟ بون حكينا على les modules, les cours, les TD, TP, les examens, les micro-interrogations. Essayez ما تدخلوش للراتراباج. الراتراباج اللي كان عبد تخلوه ام رايحين يتمنكروا فيكم، هو اسمه راتراباج الناس الكل تنجح، بس كاين دي بروف ام يتمنكروا في لي زيتوديون. كاين دي بروف يعاودوا لو ميم سوجي ديكزامان نفسه كوبي كولي. شتي كنت تعاود له الكوريجيتيب اللي افيشاه نهار اللي حط لكم لافيشاج ولقيتي روحك مش مخرج الموديل، تعاودوه له الصم تاعو بعد قدر يحط لك 6 نورمال وما عندكش الحق تناقشوا نهائيا. مش نقدر نديموراليزي فيكم، بس قاعده نمدلكم في الواقع اللي كاين في اليونيفرسيتي الجيريان باه ما تتصدموش نهار اخر وتقولوا كاين ناس تحطوا لنا شغل طبق الورد واليونيفرسيتي تاعنا ما شاء الله وفي الاخر انا واش لينا. دونك essayez-vous ديما تكونوا مخرجين عوامكم، مخرجين لي موديول تاعكم كل صافيين. المواد تلم بعضها كيما كان في الليسي. باغ كونطخ الميديسين وفارماسي وشيروجي دونتير كل موديول يخرج روحو. هذه الحاجه اللي ماشي ملاحه عندهم وملاحه في السيستم ال ام دي، انه مثلا عندك دو موديول كوفيسيون 3 في زوز معامل 3، واحد يتي فيه 12 والاخر يتي فيه 8، يهزوا بعضهم في زوز وتولي لا موين بيناتهم 10 وسي بون تكون مخرج. باغ كونطخ هما الاخرين تاع سيستم كلاسيك 12 و 8، 12 هذاك يخرج واحد و8 تعاود تدخل فيها راتراباج نورمال ما يهمهمش فيك، تعاود تروح تحفظ ا0 تعقب راتراباج وش انت وظهرك. دوكا نرجع نشوف واش كاين دي كيستيون. جيولوجي حكينا على جيوتكنيك. بون الجيوتكنيك ما عندناش احنا في عنابه هذيك، ما عنديش عليها فكره كبيره، بصح نورمالمون تقراو فيها على والله اوكين ايدي تاع جيوتكنيك. دوكا نشوف لكن لقيت شكون نعرفهم يعني مدايرين الجيوتكنيك عبرا، لو كان نشوفهم نقول لكم. بصح هي غروسو مودو جيوفيزيك ملاح. باراميديكال شحال معدل باراميديكال سا ديبون المعهد، ماشي ما عندهاش شغل موين فيكس. كيما هنا في عنابه كاين باراميديكال ساج فام، اغلبيه العوام يكسبتيو غير ب 14 فاصل 14 30 14 40، يعني مينيموم 14 قد امبوسيبل تحت 14. كاين باراميديكال دانستيزي في قسنطينه يكسبتيو 13 50 سا ديبون 13 50 60 سا ديبون، والعباد والطلبات والمعدل قدر كي يكونوا غاشي ياسر تطلع الموين، كي يكونوا غاشي شويه تهبط الموين. كاين تاني باراميديكال دي زاناليز ميديكال في سكيكدا، كيف على حساب لو نومبر تاع الناس اللي طالبه سبيسياليتي وتطلع وتنقص الموين. باراميديكال التخصصات تاعها بون واش كاين فيها؟ كاين ساج فام قابله نورمالمون، كاينه في عنابه وكاينه في ورقله ولا ما خانتنيش الذاكره ولا نسيت. كاين في سكيكدا داناليز ميديكال، كاين في قسنطينه انستيزي. شغل عبالي داير فكره غير على شرق برك، ما سقسيتش في لي زونيفرسيتي الاخرين. نورمالمون سي بون. شبه طبي اوسي
حكيت مع غنو دوكا غدوة يشوف كيف يدير لكم اون اوتر سيونس، بالك يشوف بنادم داير باراميديكال باسكو انايا بيوشيميست. الانستيزي، الانستيزي تاع التخدير، تاع شغل بون ممرض مخدر اللي يخدموا ديما مع الميدسان شيروجيان في لي اوبيراسيون اي تو. عندكم نورمالمون تقراوها عامين ونص، باغ كونطخ تاع الساج فام يقراو 4 سنين، 4 سنين، 4 سنين وعام ستاج. تقراو 4 سنين في المعهد. العامين الاولين نورمالمون تقراوهم تيوريك، نو العام الاول تيوريك، العام دوزيام تقراو تيوريك وساعات يمدوكم دي ستاج في السبيطارات. تروازيام اني وكاتريام اني بداو يزيدوكم شويه لي ستاج، سانكيام اني تعقبوا كامل في سبيطار. اوبتيميست، اوبتيسيان قصدك؟ لي زوبتيسيان والله اوكين ايدي، ما هنا في الشرق ما كانش، لما يا اخي مش الذاكره بالك كاينه في قسنطينه برك هكا، ما اوكين ايدي. بصح اوبتيسيان تاني ملاحه، ملاحه وفيها خدمه. تقدروا تخدموا مع اوفتالمو في سبيطار ايتاتيك، ولا تقدروا تخدموا شغل على برا. بصح ما تقدروش شغل نتوما اللي تحلوا اوبتيسيان، نو ما تقدروش حتى تكملوا 7 سنين مع الدوله. دونك نهار اللي تكملوا 7 سنين مع الدوله يولي عندكم الحق انكم تخدموا شغل حتى لوبتيسيان داك وحدكم. سينو تقدروا شغل تخدموا في ليتاتيك، وتقدروا تخدموا على برا مع باليش انا اون كولابوراسيون افيك ان اوتر اوبتيسيان اللي ديجا كمل 7 سنين تاعو. معدل 12 واش كاين من غير ترجمة؟ بيولوجيا أونجلي. كاين بوكو دو سبيسياليتي دايوغ، حكينا بيولوجي، اسام، مات انفورماتيك، جيولوجي، اس تي، كاين أونجلي، فرونسي، ألمان، روس، ترك، شغل هادوما لي لونغ. كاين تاني شا كاين يا ربي، كاين اميناجمون، سبيسياليتي تاع الاميناجمون يقراو فيها حوايج شغل تشبه شويه الاركيتكتور، بصح شبه اركيتكتور كيما ميديكال وشبه وباراميديكال كيما بوكو تشوز. الاميناجمون يخدموا بها في الادارات ولا يخدموا بها مع لي زاركيتكت. باراميديكال على ما اظن. بون ماشي كيسيون تاع لا باي، بصح ça dépend والبنادم وين رايح يخدم. باغ اكزومبل الباراميديكال تاع لي زاناليز ميديكال كي يبدا عبد عند البريفي في الاول ça dépend وهذاك واش يمدلو. كاين اللي يبداو ب 800، كاين اللي يبداو ب 1800، كاين اللي يبداو ب 3 ملايين. ça dépend ولابوغاتوار اللي رايح يخدم فيه البنادم هذاك. لكن رايح يخدم في لابوغاتوار كبير ومعروف وباينه ماشي حتصحلو فيه بالساهل غير بالمعرفه، باسكو كل الحمد لله عبلنا كل ببلادنا بلاد معرفة. حيبدأ ب3 ملايين ومن بعد تبدأ تطلع حتى توصل 5-6 ملايين، ما تزيدش تفوت. وكاين اللي يخدموا في ليتاتيك 3 ملايين ونص، 4 ملايين ماكس. هذيك اللي بدون مخلاه وكي تكون باغ اكزومبل من درجة أولى ويكون خدام اجور وعندكم لي بريم هذيك تاع العيد، وتقدروا ديروا سيلفيه بلوتو ماشي بريم تاع العيد، عندكم بريم واحدة تاع راس العام برك. عند الدولة بون ساج فام، ساج فام هي نورمالمون ساج فام وتاع الانستيزي هذوما اكثر جوج اللي تكون لاباي تاعهم طالعه. بصح اوبتيسيان تاع لي زاناليز ميديكال تكون ناقصه، مالغري تاع لي زاناليز ميديكال عندهم تعب وريسك كبير، باسكو ديما اونتر لي مالادي. يعني في النهار دايوغ نشفى العام اللي فات ورا ما كملت، ورا ما ديت ديبلوم تاعي مدونا في دو ستاج بان نروح نديرو دي ستاج. لابوغاتوار اللي درت فيه ستاج دايوغ شاك جور تجينا حالات تاع كوفيد ايتو، دونك راح يكون ديما معرض دونجي. كيني هنا في الشرق ولا اوكين ايدي، ما عباليش باسكو شغل سبيسياليتي هادو ما يكونوا ناقصين وما همش مقصودين، هذيك ما يكونوش معروفين ياسر.
ولا الصراحة هنا الجزائر كاملة سواء شرق غرب شمال جنوب ما عندهمش ثقافة تاع كيني صغار وين ما مش مش حاجة كبيرة بالك تكون كاينة في الوسط سبيسياليتي دير وأوكين يديه لها. أنا هنا في عنابة باراميديكال تاع شغل الموين طالعة ماشي سون باك نحكي على تاع الباك كاين غير ساج فان برك لكن كاين دي زوتر سبيسياليتي أم يديروهم بريفي. Donc j'attends vos questions parce que normalement حكينا grosso modo à tous les spécialités biologie, SM, maths informatique, géologie, ST, l'aménagement. Normalement c'est bon. Donc j'attends vos questions. paramédical بالديتاي دوكا يشوف لكم غير غدوة بنادم شغل خدم قد في الدومين ويحط لكم على بور لي جون. لكن كاين هنا عباد ما داوش الباك من المره الاولى وهذه المره تحمل دوزيام وداو بيان سور مبروك عليكم. الباك تاعكم الاول فو بوفي انسكريغ في الباراميديكال تاع سون باك هذيك تقدر تساعدكم للناس اللي تقدر تقرا وتخدم. دو بريفيرونس الناس اللي رايحه دير بيولوجي وديجا دا باك دوزيام وعندها باك راسب تهز الباك تاعها. حنا دوكا في شهر لا فان دو جويي دونك اوت سبتمبر نورمالمون في لا موتي ولا لا فان سبتمبر تبدا لي انسكريبسيون تاع باراميديكال سون باك تروحوا تقراجوا في لا ديريكسيون سونتي تاع الولايه تاعكم دوكا يقولوا لكم وقتاه تروحوا تبوزيو لي دوسيي تاعكم وتستناو ولا سا ديبون هما وقتاه يقولوا لكم تروحوا تباسيو الكونكور والله تنجحوا تبداو تقراو وتخدموا وشغل كي تبداو تخدموا بالباراميديكال حتبداو تفيكو نورمالمون باسكو عندي صاحبتي كيما هاك ما داتش الباك الاول وداك دات الباك الدوزيام. باك الاول دارت به باراميديكال سون باك واول ما بدات تسلك 2,800 ومن بعد وكملت تقرا بيولوجي باسكو شغل يعني باينه بنادم يقرا يخدم في السيكل ميديكال حيروح يقرا حاجه عندها ريلاسيون بالسيكل ميديكال. دارت بيولوجي ومن بعد في الماستر خيرت نورولوجي باسكو في لا بيولوجي في الماستر ولا ما تخيروا بيولوجي انيمال في ليسونس في الماستر عندكم واحد سبيسياليتي يقولوا لها نورو علم الاعصاب بيان سور ماشي كيما النورولوجي اللي يقراوها الميدسان باسكو ديك حيقراوها دي زاني واحد وليهم سبيسياليتي بصح الاخرى راح يقراوها غير 2 زون برك. قلت لكم الباراميديكال تاع سون باك يعني تقدروا تنسكريو فيها وتقراو الا فوا باسكو كي حتخدموا اي سورتو للدراري اللي ولا ميم البنات اللي يقدروا يخدموا في الليل تخدموا في الليل وفي النهار تقراو. ولكن قريتو بيولوجي شغل تاع انكم تقراو به نحطكم في الصوره تاع بنادم يقرا يخدم باراميديكال راح يقرا بيولوجي به يقرادي بها برك يعني يقرادي يطلع في الجراد ويزيد في الدراهم. يعني اسيفو تخيروا لا سبيسياليتي لا بلو سامبل في لا بيولوجي كيما لا توكسيكولوجي بيو انيمال شغل كو به تديو ليسونس بيولوجيا برك به تهزوه تدفعوه في الدوسي تاعكم ويطلع لكم الجراد ودير لكم العباية. عفوا نورمالمون دوكا كملنا حكيت لكم على لي سبيسياليتي. الناس اللي انتريسي بلا بيولوجي غدوة دوكا نخلي الغانو لينك تاع لا باج تاع البيولوجي و essayez تسويفيوها و دوكا نحط لكم دي كور ولا ça dépend نتوما واش حابين وقولوا لي بون الناس اللي انتريسي بيان سور راح تخير بيولوجي تلقاو فيها شغل دي ريزومي دي كور اي تو. بون سي بون حنكملوا دركا ان شاء الله بون كوراج وركزوا مليح قبل ما تخيروا لي سبيسياليتي. دوكا نمديت لكم لمحه على كل سبيسياليتي وكل واحد يشوف ميولاته وين تروح ويخير سبيسياليتي اللي تساعده هو جامي يخير سبيسياليتي اللي تتبع الناس او فلان دار وفلان عمل انا ثاني نروح نتبع ولا صاحبتي عملت هذيك انا ثاني نروح معاها انه كل واحد وعقله كل واحد وقدراته الفكريه اللي يقدر يخدم واللي يقدر ما يخدمش اللي يقدر يسهر واللي ما يقدرش اللي عنده وقت وما عندوش كل واحد دوكا وصلتوا لسيغتان مومون كل واحد يخمم على واش يساعده هو.
شكرا لك أستاذة، وشكرا للسادة المستمعين اللي كانوا ولا ما زالهم معنا لحد الآن، سواء عبر منصة الزوم أو عبر قناتنا على اليوتيوب. إن شاء الله تكونوا استفدتوا وتكونوا اديتوا المعلومات الكافية اللي تساعدكم على الاختيار الصحيح. بالمناسبة طلبة البيولوجي اللي راح يختاروا بيولوجي بإذن الله، ننصحكم بمتابعة حساب الأستاذة آية على الانستغرام، اللي تقدم فيه دروس وتقدم نصائح وتوجيهات وما إلى ذلك. يعني أي شخص مهتم راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، وقوموا بمتابعتها. وإلى هنا نصل إلى نهاية هذا البث، إن شاء الله يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. وأي شخص عنده أي استفسار مرحبا بكم في أي وقت.